طلال. نعم. طلال. نعم. لو انا يصير ان انا ولدك وانت ابوي، شو تسوي؟ والله للعن سلسفيل شكلك. اشهد ان لا اله الا الله. والله مو هو على كيفك. اسمع عاد، ما بطلت الحركات هذه ترى مش مبروك يا الشيخ طلال، مبروك يا عالي المقام، والمشاعر من خفوقي وانت دوم ترابها. يرقعون عدد عليكم او يا الصيام. يرقعون ها؟ سطرك طباخ بحرين اليوم كالعادة. ايه خالك بعد شو نسوي؟ كل يوم لنا يطاق طاقنا، والله لا يعطونا النووي ايران. نووي ها؟ نووي؟ نووي ها؟ سوي لك like like like. طلال. نعم. شنو شعورك وانت قاعد يمي؟ خاف اقول تقوم تطقني بعد. جيب راسك. هاي حالة. مو عاجبك كنا. اي طبعا.